مساء الخير، شلونكم حبيباتي؟ عساكم خير يا ربي. بنات، اليوم حبدي وياكم روتين يعني بعد الغداء. اول شي حبدي بيه وابلش. عندي مواعين لازم اغسلهن، وبعدين اراويكم المطبخ. البارحة احدى المتابعات قالت اريد اشوف مطبخك. طبعا مطبخي اقول لها مطبخي بسيط يعني صغير على قدي، لأن حاليا بنات مطبخي جديد سويت يعني الكاونتر، فصلت لهذا البيت اللي قاعدة بيه، فأقول يعني مطبخي صغير، فصاله يعني جديد على هذا البيت. إن شاء الله دا أبني، فادعوا لي بنات أكمل بنائي بخير وسلام، وبعدين أفصل غير كاونتر وأسوي مطبخ ثاني، وإن شاء الله تكونون وياي إذا الله طالع عمر. فهسه بنات تريدون تشوفون مطبخي، بس أغسل هذن المواعين أكملهن وبعدين أرجع أراويكم المطبخ. ماشي؟ هسه هذا أغسلهن أكملهن وأراويكم المطبخ، خليكم وياي. بنات هنا غسلت المواعين مثل ما تشوفون، كملت. هروح أصفطهن وبعدين أراويكم المطبخ. طبعا هسه تقول كل شوية بعدين أراويكم. إي بنات أكمل هذني وأراويكم مطبخي البسيط، وإن شاء الله يعجبكم. وبنات أريد من عندكم فيديوهات تقترحون علي طبخة تحبون أسويها أو شي تحبون أسويكم إياه، عادي أنا جاهزة أسويكم شي اللي تردون. ماشي؟ وأتمنى يعني نكون خوات إن شاء الله، وتقترحون علي وبوجودكم تصعدوا لي القناة. ماشي عيوني؟ هسه أكمل باقي شو يسمونه الشغل وأراويكم المطبخ إن شاء الله، خليكم وياي. بنات هسه مثل ما تشوفون، هذا الكاونتر عندي، وهاي الثلاجة مالتي هنا، وعندي براد بس بالهول مخلي البراد. وبنات هنا مخلي الطباخ والسلة مالت البوتيتو والبصل. وبنات هنا السينك خليته بهالشكل هذا. بنات مطبخي كلش بسيط يعني مو مبالغ ولا شي، والحمد لله. طبعا الكاونتر مالتي جديد مسويته، و دا ابني قلت لكم بالبداية بنات ادعوا لي ان شاء الله اكمل بيتي، والله يرزق كل وحدة ما عندها يا رب العالمين قاعدة ويا عيالها، ربي يرزقها ان شاء الله وتاخذ بيت وتطلع وحدها، واللي ما عندها اطفال يا رب يرزقها بالذرية الصالحة، والما متزوجة يا رب تتزوج. وبنات أرجو منكم بس تدعوا لي إن شاء الله أكمل بيتي، لأن قاعدة إيجار أني صراحة. فبنات هسه هذا المتابعة طلبت من عندي شوف مطبخي، هاي أقولها حبيبتي هذا مطبخي، هذا مطبخي المتواضع. ماشي بنات؟ طبعا أنا جديد مسوي الكاونتر العام سويته هيج. بس تقول ليش ماكو عليه شغلات؟ بنات أنا ما أحب أخلي هواي شغلات على الكاونتر، لأن المساحة كلش صغيرة بنات، وبعدين حتى أخذ راحتي بالشغل. أنا أكثر شغلي هنا تصير، أكثر شغلي إذا تشوفون هسه كم فيديو هنا بنات أشتغل، لأن أول شي ماكو ميز طعام، وثاني شي ماكو مكان أشتغل بيه غير بس هنا، فما أحب يكون فوق الكاونتر هوسة. ماشي عيوني؟ وعندي جهاز طبعا ضامته مالت الخفاق، وعندي بعض شواية ضامتها، لأنه هو مكان قليل. والحمد لله والشكر. أسأل من الله أن يحفظ الجميع ويحفظنا إن شاء الله. وهذا كان فيديو مالتي اليوم، روتين بسيط يعني، وفيديو قصير. وإن شاء الله بنات إذا تريدون من عندي أطبخ لكم طبخات اقترحوا علي، فيديوهات اقترحوا علي، وإذا تحبون أوديكم من ينفتح الحظر إن شاء الله أروح للقطعة يعني للبناء مالتنا، فآخذكم وياي، وإن شاء الله خطوة بخطوة تكونوا وياي. ربي يحفظكم وين ما تكونون، وأحبكم هواية. طبعا فرحتوني باشتراككم، وأنا كلش ممنونة من عندكم، وجزاكم الله ألف خير. وإن شاء الله يا رب يحفظ أولادكم ويحفظ كل غالي عليكم.
أشكركم حبيباتي، مع ألف سلامة. وبنات اللي جديد يشاهدون الفيديوهات مالتي والقناة، أرجو منكم الاشتراك واللايك. مع السلامة حبيباتي، أحبكم.